السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نفس القضية اللي دار وليد الركراكي ديك النهار، اللي دار في كاس افريقيا واللي دار في كاس العالم بقطر، غادي نعاودو نديروه تاني في كاس العالم ديالنا اللي غادي يكون ان شاء الله في ميريكان. دائما حنا المدربين اللي جاو كيركزوا على العاطفه. مني يلا كيبغيو يشدوا المنتخب، مني يلا كيبغيو يشدوه، كيقول لك لا، حنا غادي نعيطوا على اللي واجد، حنا غنشوفوا اللي عنده، اللي كيلعب في الفرقة ديالو ما كاينش في الاحتياط، غنشوفوا اللي كيلعب اكبر عدد ديال الدقائق. ولكن في الاخر كيرجعوا لنفس القضيه، وكيرجعوا مني كيجوا الكاس افريقيا ولا كاس العالم كيديروا نفس القضيه، كلهم كيركزوا على العاطفه. كيفاش دابا وهبي غادي يعيط؟ عنده تحديات كبيره. شتي وهبي عنده تحديات كبيره. كيفاش دابا غادي يعيط على الهلالي، وغادي يعيط على شادي رياض، وغادي يعيط على ديوب، وغادي يعيط على اكرد، وهما كلشي مضروب، حتى واحد ما كيلعب، كلهم في الفراقي ديالهم كاينين في دكه البدلاء ولا ما كيلعبوش ولا ما كيعتمدش عليهم المدربين ديالهم في المقابلات اللي كتكون رسميه، لا في الودية ولا في الرسميه. كنهضر على الفرق ديالهم ما كيلعبوش فيهم. ودابا هو غيجي دابا حتى لكاس العالم وغادي يعيط لك اسيدي على هادو، وهادو ما كيلعبوش. كيفاش دابا؟ واش غادي نمشيو ثاني حتى لكاس العالم وغنبداو ثاني نديرو ثاني ال bricolage، وغادي نبداو نديرو ثاني نفس المشكل، وغادي نديرو ثاني نفس القضيه، وغيجيبونا حتى الادوار المتقدمة من اللي حنا غادي نكونوا باغيين اللعابه اللي غيوقفوا معانا، وفي الاخر غادي يخرج لك يلا غير يديروا الباندا في رجليه، ولا لاعب معطوب، ولا لاعب كيجر في رجليه، كما لعبنا داك النهارات شفنا سايس كيجر في رجليه، وشنا الياميق كيجر في رجليه، وشنا اكرد كيجر في رجليه، باغي يعطي ولكن راه ما قادرش. ولا كيف ما دا حمزة ايكامال يلا لعب ربع ساعة وخرج مضروب فاش عيط على واحد لاعب. وهبي كتسناه واحد زعما في هذه اللائحة اللي غتكون ديال كاس العالم، كتسناه بعدا واحد كتسناه واحد حوايج زعما اللي خايبين في المنتخب الوطني. وحنا كنشوفوا ان العالم كامل دابا مراهن على ان المنتخب الوطني المغربي زعما غيحقق شي حاجة كثيره. وغنقول لكم انا المنتخب الوطني راه ما غيحقق حتى شي حاجة. ياك دابا كلهم دابا رادين منا البال، وكلهم عارفين نقط الضعف ديالنا، وان الدفاع ديالنا ما عندناش الدفاع ديالنا، ما عندناش الدفاع وما عندناش الهجوم، بجوج وسط الميدان واعرين، الاظهرة واعرين، مع حكيمي غنشوفوا كيفاش غادي يدير لها، حتى هو مضروب، حتى هو غيجيب لنا السيمانة الاخرى وغيتم غادي معطوب كيف ما دار لنا حتى هو في كاس العالم، كاس افريقيا اللي عولنا عليه، وشنا حكيمي انه ما جاش كاس افريقيا نهائيا، لعب ولكن بحال ما لعبش، ما لعب مقابله ولا جوج. ها هو غيمشي معنا دابا حتى لكاس العالم، غيلعبوا ثلاثة المقابلات غادي غنلعبوهم على واحد المستوى عالي، وغنشوفوا ان حكيمي راجع من الاصابة، كنشوفوا اكرد راجع من الاصابة ومن عملية. شوف وراه عيطوا عليه البارح ولا ما عرفت البارح عيطوا عليه، صيفطوا الجامعة الملكية لكرة القدم عيطات على مارسيليا، كتبات لها انها باش تعيط تصيفط، كتبات لها باش تصيفط اكرد يدير اعاده التاهيل ديالو ويدير الاستشفاء ديالو في المركز ديال محمد الخامس، محمد السادس لكرة القدم، باش كيحاولوا انهم يوجدوه لكاس العالم. غيتوجدوه لكاس العالم وغيلعب لكم المقابلة الاولى ولا الثانية ولا الثالثة، وغادي تعطب وغتخرجوه وغتدخلوه في بلاصتو. ديوب ما لعب حتى فرقه من نمشى ومن نمشى من هذا التوقف الدولي الاخر ديال كاس العالم، ديال الكاس ديال فاش عيط عليه وهبي، من نمشى هو متلفه مع الفرقة ديالو، ما لعب حتى مقابله، من نمشى هو في دكات البدلاء. ما عرفتش هاد الفروق هادو واش كيديروها بالعاني ولا كيديروها بصح، والله ما عرفت. زعما وهبي عنده تحديات كبيرة، كان غادي يخدم بالعاطفه، غادي عاود ثاني غيشوف تاعيه وغادي يخدم بالعاطفه. وهو لا جيتي تشوف زعما لا جيتي تحكر وتشوف مزيان، راه هو ما خدامش بالعاطفه، راه هادشي اللي كاين، راه ماشي العاطفة، هادشي اللي كاين. عندنا الدفاع ديالنا كلهم معطوب، الهجوم راه ما عندناش، هذا فيديو اخر. الفيديو غادي نحاول ندير لكم فيديو على الهجوم ديالنا، الهجوم اللي ما عندناش كاع، ما عندناش، ما عرفنا نعيطوا للكعبي ونعيطوا للنصيري ونعاودوا نعيطوا للرحيمي، ولا نعيطوا المعمه ونعاودوا نعيطوا الزبيري. هذاك الهجوم غنخلوا ليه فيديو خاص به. دابا كنهضروا على الدفاع والمشكل ديال العاطفه. واش يعيط على لعابه يدير الثقة في لعابه اللي زعما ما عندهمش واحد ما معروفينش عالميا، يشوف شي لعابه اللي كيلعبوا في الدفاع من البطوله، ولا يشوف شي لعابه اللي كيلعبوا مع شي فراقي ديالهم يكونوا مغاربة ويلعبوا يعيط عليهم، ولا غادي يعيط لهادو اللي معطوبين ولا هادو اللي ما كيلعبوش في الفراقي، وغادي يزيد يدير نفس القضية اللي دار وليد الركراكي، وغيجي حتى الادوار وغنبداو مقابله بعد مقابله كنبداو نخسروا في اللعابه، وكنبداو نخسروا في كنبداو نخسروا في اللعابه، وكنبداو نخسروا في كل مقابله، جوج مقابلات كنحرقوا لعاب ولا كنلعبوا لعاب اللي معطوب وما كيعطينا والو، كتكون ثقبه، كيدير لنا واحد الثقبه تما من تما من كيدخلوا لنا البيوت وغيركزوا لنا عليها. كونوا اكيدين. واش دابا فينيسيوس ولعابه كبار اللي غنلعبوا ضدهم، باستثناء هايتي هي اللي كنشوفوا ان ما عندهاش اللعابه كبار وغيخلقوا لنا مشكل. عقلوا قلت لكم لهاد اللعابه هادو غيخلقوا لنا مشكل. واش دابا هايتي ولا هادوك اللعابه ولا لا فينيسيوس، احنا لاعبين ضد البرازيل، يلا كي غنديروا معاهم؟ واش هاد اللعابه ديالنا ما لاعبين حتى مقابله وشي معطوب وشي مضروب، كي غيديروا تيوقفوه؟ وحنا عارفين ان اللاعب باش يعاود يرجع المقابلة خاصو يلقى des repères ديالو خاصو واحد الشهر ديال اللعب ولا شهرين ديال اللعب. وحنا الدفاع ديالنا كامل باستثناء مزراوي بوحدو، اما اللعابه كاملين حتى واحد ما كيلعب. كيفاش غادي يديروا؟ كيفاش غيدير لاوابي؟ واش غادي يعيط على اللعابه اللي ما معروفينش؟ واش غادي يدير العاطفة وغيدير بحالو بحال الركراكي، غيدي لعابه ما لاعبينش وغيدي لعابه من البطولة وغادي يدي لعابه مضروبين وغادي يدي لعابه اللي هو اصلا عارفهم راه ما كيلعبوش في فراقيهم، ولا غادي يعيط على لعابه اخرين؟ وهي في الغالب غادي يعيط غير على هادو اللي مضروبين، ما غيعيطش، ما غيديرش الاستثناء ويعيط لنا على اللعابه وغيغامر وغيعيط على اللعابه ما معروفينش. غيلعب بهاد المعطوبين وغيلعب بهاد هادو اللي ما كيلعبوش في فراقيهم. وكيقول كيقمر، كيقول ربما انهم يمشوا ما يضربوش ولا يمشوا ويديروا شي كاس العالم استثنائيه. زهر، غير زهر، بين قوسين زهر. اما ماشي متاكدين اننا غادي نمشوا وغنديروا كاس العالم كبيره، لان الزهر يقدر الا بغى يعاونوهم ديال الوسط، ولا بغات تكون شي حاله زعما اللي ما عرفتش كيفاش غادي يدير وهبي مع هاد الفراقي هادو، والله ما عرفت. المهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.